بعد ما البلد كله حكي عن سهرتنا، ال MTV تتصدر مواقع التواصل الاجتماعي كلها، أكثر من 5 ملايين متابع على فيسبوك، أكثر من 2,300,000 متابع على تويتر، أكثر من 1,500,000 على إنستغرام، وأكثر من 71 مليون مشاهدة على يوتيوب، حوالي 1,000,000 download لل mobile app. ال MTV تشكر ثقة ال11 مليون متابع، وبتوعدكن اللي جاي أكيد أحلى.